واش لا فافا، صباح الخير صباح النور عليكم. جيسبر تكونوا كاملين صبحتوا مزيان. معكم اسماعيل اليوم في فيديو جديد، في افونتور جديده، في واحد الشلال جديد ان شاء الله الا كتاب. جاو البلانات على غفله مع لا كليك كما العاده. كما كتعرفوا انا وبيا قالوا لنا اليوم الجو سخون نمشيو لواحد الشلال. حنا كنا ديجا مشينا لهم ولكن ما جاتنيش الفرصه باش نفلوغي. قلت بوكوا با اليوم نفلوغي. يوسف وعبدو ها هما معنا هنايا. سمحوا لي الا كانت الكاليتي ناقصه شويه حتى طاح لي التليفون وتقص لي الكاميرا ديال القدام. ما عرفتش واش غادي يبان لكم الديكالاج ولا لا، مي بون. حنا دابا وصلنا، حطينا الطوموبيله، بعدا درنا على شي 3 ولا 4 ديال الشلالات كلهم لقيناهم عامرين فريمون. الطوموبيلات هنايا مسطرين فريمون ديال بصح، ولكن الجو الحراره حنايا في الادغال. دونك عندنا واحد 4 ساعات ديال المشي باش نوصلوا لهاد الشلال. هنا عندهم الصراحه الطبيعه واعره بالنسبه للناس اللي ما شافوش الفلوغات اللي فاتوا. سيروا تفرجوا، الصيف هذا العام غادي يدوز واعر هنا في البرتغال ان شاء الله الا كتاب. دونك خليكم معنا. لا كليك كما العاده ها هي هنايا. حنايا نمشيو نشدوا الطريق باش على الله بعدا نلقاو شي بلاصه غير فين نجلسوا، حيت بانت لي الدنيا فول. هاد قضيه بوغ. بعد دابا انايا في هاد البلاصه حنايا فين ساكنين ما كاينش البحر. دونك فين ما كانت شي جلته ديال الماء بنادم كيجي يتبشلخ مع راسات. وهاد باقي عندك اخويا عبد الرزاق شموت لنا هنايا. شوف دابا عندنا طريق السيارة. واش لا فامي، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم اسماعيل وعبدو. نتمنى تكونوا بخير. لقيت البارتنير ديالي. يا انا كل واحد ما كيحشمش ما كيتزراش من الكاميرا. ويلي يا صاحبي حنا ما درتيش على الحطاش بناها اسورتي. لا حنا في شكل حمراء وانت زرقاء وانت تيشيرت بيض وانت تيشيرت بيض. غير انا بوكوس عليك. كلاشيني في الفلوق ديالي. يا الثقه في النفس كامله. بيان سور الساطر كي كيبقى الدري اللي دافع علينا كبير في اي فلوق راكم عارفينه. والله خوتي لا مع الوقت صافي. البيزنس راه غادي معانا وكيخدم في البيزنس. داكشي ديال الخدمه ولا كيصايب الانسولين بالخضره وكيصدروا الاوغوزلافيا. الله يعطينا وجه. تشوفوا في الدار اخوتي بلا ما نقول لكم شنو راه ندير له شي برانك ولا شي كاميرا كاشي نوريكم البيزنس ديالو شنو هو. حنا باقيين كنتمشاو دابا راه ضاربين شي شحال شي 10 دقائق ماشيين على الاقدام. شي بحال هكاك تقريبا حنا غاديين. ولكن الصراحه الكشويره الشلال يستاهل انا اون بليس دو سا. الحاجه اللي خايبه سي كأن وحده في البنات باقي لها سيمانه وغادي تمشي. خصنا نبروفيتيو مزيان معاهم في هاد الوقيته. حتى انا ان شاء الله جايب لكم واحد المفاجاه في لي فلوغز الجايين. بيج سربرايز. بيج سربرايز. شي حاجه الهربه ان شاء الله. دونك تسناو. انا عارف راسي كونوا على بال على القرص. المهم تقدروا تلقاو شي فلوق ديال عبدو وانا نحبس الفلوقات ونعطي راسي. لا واش تقول. عادي تلاقاو في الكاشويره. بوم. حنايا وصلنا للكاشويره. الدنيا شوفوا كي عامره. فاينالي وصلنا. القضيه هي كي دايره. دابا نشوفوا شي بلايصه فين نجلسوا. واحد الصاد خصني فوقاش نتلاح الصراحه وحق الله. خصنا دابا نشوفوا شي بلايصه فين غادي نجلسوا. ديك الساعه راك تبشليخ اخويا. لا ما كاينش واش دابا صافي رحنا درنا واش وكل شيء. يلا ضربناها بهم. دابا نوريكم عرفتي واحد الديكور جالسين الدراري مشكله فريق. يا هادشي اللي من مورايا. عرفتي شنو شاد من مورايا ولا ما عرفتيش؟ ياك ونوريكم الدراري دايرين واحد الجلسه على كيفاش اخي؟ يوسف No, Ismail, don't What? tell him. Don't do that. Do it. Hey. It's not me, it's Anna. It's cool. كيفاش عطينا شي تعريف للبلاصه كي جاتك اخي عبدو؟
وان Ciao, Pedro. ما كان غني عن التعليق اخويا. شي كيبان. يا ليت الزمان يعود. قول لي يا اخي يوسف اللحم هنا وحنا كنقلبوا عليه في الفريكو. شوف فابور. صراحه كيوان زواون. المره الاولى اللي كنا جينا ما كانش صراحه بحال يو الدراري سمحوا لنا على بشاعه هذا. كاين هادشي اللي كاين، حنا كنفلوغيو والناس كاينين هنايا. قضيه عامره فريمون الصراحه. الجولة الثانية صعود 10 أمتار. قنطرة صغيرة القفزه الثانيه اللي وسط غابات من الأرجل. يا 3 2 1 run ورن. هذيك المكاوي كان ناري المكاوي قشطني شي حاجة. حنا جينا طلعنا لواحد الكوان الصراحه ناضي الشمس بلاتي نديرو بحال هكا. شي فين راه الشمس هكا باش نشوف مزيان. المهم هاد البلاصه هادي فيها بحال قلت 3 ديال لي بيسين هنايا وبيسين هنايا والبيسين فين راه اللي كنعومو فيه راه لتحت. هو هذا صراحه كوان ناضي. شميشه هي نضربوا شي عومه هنايا واقيلا ياك نضربوا شي عويمه هنايا. اش بان لكم نضربوا عومه عبد الرزاق؟ تا صاب ما عمتيش. سو نهبطوا هادي راه دابا شي 7 ديال العشيه واقيلا دابا شويه غادي نتحركوا. فيو الصراحه ناضيه. هم الدراري كيضربوا التصاورات. ضروري. المهم دوزنا النهار زواون. نهبطوا نشوفوا لي في شنو غيديروا، واش نتحركوا دابا ولا باقي. الا كان باقي ضروري نزيدو نصوروا شويه. اي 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 ضربنا اخر عومه في هاد البلاصه هادي. اخر عومه في هاد البلاصه صاحبي ما نعاودوش نجيو لها، خنتوحشها الصراحه. كما عارفين المغاربه ضروري خصهم يكونوا اخر وحدين يتحركوا من هنايا. دابا راني كنصور بالتليفون ديال يوسف وكتبان لي الكاليتي زايده على ديالي بزاف. كاينه لا ديفيرونس. التليفون ديالي انا ديشارجا ولا لا واقيلا ستوكاج. المهم اخر عومه ضربناها مع الدراري هما هنايا فين. ودابا مازال ما غنساليوش الفلوق حيت غادي نمشيو نشوفوا السانسيت. غادي نمشيو نشوفوا غروب الشمس. الشعراء وداكشي. داكشي اللي كاين. سو دابا غادي نلبسوا حوايجنا وغادي نتحركوا نمشيو نشوفوا السانسيت. غادي نتوحشوا هاد البلاصه. باي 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 باي. بلاصه واعره الصراحه. هادي شي ثاني مره ولا ثالث مره غادي نجي لها وجو سوي سيغ كو اخر مره. دونك نتمناو من الله نعاودو تجينا لوكازيون نمشيو لبلايص واحد اخرين ان شاء الله. بلا ما نطول عليكم نتلاقاو في السانسيت.
حنايا وصلنا للبلاصه فين غنشوفوا السانسيت ولا الغروب الشمس. بلاصه بحال السفاري الصراحه. انا نصور لكم دابا ونستمتعوا بالجو وكل شيء. صراحة احسن مومون في النهار هو هذا. كراش نبقى نشوف السانسيت كل نهار اذا جاتني الفرصة بيان سور. الدراري هاهما فين كياخدو التصاورات هنايا. واو شميشة. سوا نتسناو الشميشة تهبطو ديك الساعة نتحركو معرف شنو كاين البلان موراها. هانتوما معنا الا كانت شي حاجة واحدة اخرى راه غادي نوريها لكم. اي السانسيت مشى. باي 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 باي. السانسيت دائما ما يقول ان لكل بداية نهاية. هذا ستاتي زوين. هذا ستاتي زوين اخي. هذا الساف. انا عميق في هذه اللحظات بين الحزن والالم والسعادة واللطف وداك الشيء كامل. تخلطوا عليه المشاعر مسكين. راه حنا دابا تنخلط بين الذكريات وبنادم عايش هنايا. راه حشمت نوريكم بنادم عايش. وياه صراحة خليكم مشتو والو. سو دابا واقيلا غنتحركوا للدار. اي ثينك اذا شوف السما ناضيه موقفه وشي ما كيساليوش من التصاور ولا اختنا والو كتحماقه للتصاور. المهم حنا دابا واقيلا غادي نمشيو للدار. ما بقى ما يتشاف في هذا النهار. الا كنا غنخرجوا راه غنكملوا الفلوق. الا ما كناش غادي نخرجوا تهلاو ليا في راسكم. ما خرجناش نساو. لما خرجناش الا ما عرضوش علينا شي كوان ما عندنا ما نديرو. تهلاو ليا في راسكم. تهلاو في راسكم. ما تنساوش لا تتعلقوا بذكريات الماضي. اصنعوا ذكريات المستقبل في الحاضر. الله عليك يا ابا عبدو يا فخر العرب. لا الشي دابا الفلوقات ملي غيبداو مع عبدو مشكله يا خوتي. يا انا اتكلم العربيه الفصحى يسمع فصحى رجل. وياه انتبه يا جورج. المهم جيسبر يكون عجبكم هذا الفلوق الخفيف الدرايف. تهلاو ليا في راسكم. نتلاقاو فلوق جديد. شكرا لاي واحد كمل الفلوق حتى لهاد الدقيقه. دونك بيس.